الخير عليكم. اليوم جبت لكم اون روسيت جديده الي ترو دوموندي بزاف اللي حوسوا على اون روسيت تاع تيراميسو بلا البيض. الناس اللي عندهم لالرجيك على البيض لي زو اليوم جبت لكم اون روسيت فريمون تري فاسيل ا فير، ما تبدوش فيها كامل الوقت وتجي بزاف بنينه وخفيفه. الحاجه الاولانيه قبل ما نبداو كامل لا روسيت تاعنا لازم لو بول ديالكم تكونوا درتوه ان كاردور، خليوه 10 دقائق ربع ساعه في الكونجيلاتور باش يبرد بيان. عندنا فيها لا روسيت بور لي زانغريديون، عندنا فيها 500 غرام تاع لا كريم ليكيد تكون 35% دو ماتيير غراس، 35% من الماده الدسمه. عندنا فيها 50 غرام تاع السكر، وعندنا فيها 500 غرام تاع لا ماسكاربون دو بواط كيما هادوما. عندي فيها لي بودوار، عندي فيها لو كافي طلعوا اكسبريس ولا كافي اون بودر ديروها مع الماء، وعندي فيها شويه تاع لافاني. انا لا روسيت تاعي نبدا نخلط لا كريم ليكيد ديالي كامله، هاي بارده تالمو لي بردت هاي لصقت. لا كريم ليكيد تاعي كامل نديرها، نزيد عليها السكر، نكمل لي زانغريديون تاعي لا ماسكاربون ندربها ونولي لكم. فوالا انا لي زانغريديون تاعي كامل خلطتهم هنايا، زدت حتى لا فاني مغرفه صغيره تاع لا فاني، نطلعهم. لا كريم تاعنا راهي ليكيد حتى تجمد، حتى تولي ثقيله، مي ماشي ثقيله بزاف مزيره، تولي شاده روحها حاكمه روحها، ونعاود نولي لكم. فوالا انا لا كريم تاعي هاي لك طلعت، ماهيش ثقيله وماهيش خفيفه، فوالا مليحه جوست كيفو. انا درك لي كانت لا كريم تاعي تطلع درت لا بروميير كوش. هذا انا عندي اون كوموند نديرها فيه هادوما صغيورين، وعندي درت قسمه ندير اون كوموند لا كوموند ديالي وندير ان بتي بلاطو للدار. فوالا لو طون اللي كانت انا درت لي بودوار ديالي شربتهم في القهوه. فوالا ناخذ لا بوشادوي ديالي، تقدروا بلا بوشاد ادويكم، تقدروا تجيريه بون كويير وحدكم. انا جو بريفير برك نخدم بلا بوشادوي. نعمر لا بوش ديالي ندير لا بروميير كوش. تحبوا اون دوي سامبل، تحبوا اون دوي هكذايا مسنه كيما حبيتو، كل واحد يخدم كيما يحب. انا ندير لا كوش ديالي تاع لا كريم ماسكاربون تاع لا كريم تاع التيراميسو ديالي، ونعاود نولي لكم. فوالا لا بروميير كوش تاع لا كريم هاي ليك. دوكا نزيد نمبيبي لي بسكوي ديالي ونزيد نديرهم هاوليك، نكملهم ونعاود نولي لكم. فوالا لا دوزيام كوش ديالي تاع البسكوي وتاع لا كريم راني درتها. دوكا ما بقات لي غير نسوبودري عليه غير شويه تاع الكاكاو. الكاكاو توجور سي تكون عندكم لا بون كاليتي، ماشي هذاك الكحل اللي ماشي بنين، باسكو هذاك الكحل قاسي هذاك يخسر كامل الكو تاع التيراميسو. كاينه حاجه واحده اخرى اللي يحبوا بزاف لو كافي، يقدروا يديروا ان ميلونج تاع لو كافي اون بودر avec le cacao، ولا يديروا اون كوش تاع الكافي في الوسط. انا نسوبودري عليه الكاكاو ديالي. ابخي نوريكم ان موديل تاع لي فيغين كيفاش نديرهم، باش ما تكونش بزاف لا فيديو طويله. فوالا هادي نخليها دركا في الفري، نخليها او مينيموم 4 سوايع، لازم تقعد او مينيموم 4 اور فري باش تقدروا تاكلوها وتستبلوها. فوالا انا دوك ندير معكم ان موديل تاع لي فيغين هادوما انديفيدويل. عندي لي بودوار ديالي نشمخهم نمبيبيهم بيان في لو كافي، ندير هكذا واحد. وهاد لي فيغين ديالي لا كوموند بلا باتا تارتيني، دوك ندير لها لا باتا تارتيني. فوالا
ندير لها اون كوش دو كريم، نزيد لها لا باتا تارتين ديالي، une bonne cuillère. ونزيد ندير لي بودوار ديالي، فوالا هكذا. نزيد ندير شويه تاع لا باتا تارتيني ونكملها بلا كريم تاعي، نديرها دي غوزات هكذا. نكمل لها نكوش، ندير لها والكوفيركل ديالها ونخليها في الفري اوسي او مينيموم 4 heures. فوالا اي فوالا لو ريزولتا فينال تاع لو تيراميسو ديالنا. هاوليك انا عندي هادو ما درت غير زوج باسكو جي ان كوبل لي دو كومونداو لي زوج، و اون فا دير سي غراس ا او لي درت لا روسيت تاع لو تيراميسو بلا بيض باسكو هما يسون الرجيك لي زو. فوالا لا روسيت تاعنا كملت كيما قلت لكم. خليوها انا دوك ما نقدرش نقسمها باسكو لازم او مينيموم 4 heures وهي في الفري. خليوها 4 سوايع في لو فري بخاطرها. اي ابخي بصحتكم بصحه ولهنايا لا بروشين روسيت.